قصه سارق الجزر في احدى الزمان كان يعيش ارنب وارنبه اخوه مع والدتهما في جحر جميل وصغير وذات يوم ذهبت الام الى الحقل المجاور لمنزلهما لكي تاتي بالطعام لاطفالها وحذرتهما من مغادره المنزل لانهما ما زالا صغيرين وبعد وقت قصير قال الارنب لشقيقته الارنوبه انهما يمتلكان اربعه ارجل مثل امهما وذيل طويل مثلها فلماذا لا يذهبان حتى يتمشيان سويا ثم يعودان قبل عوده امهما فوافقت الارنوبه وخرجت مع اخيها واخذا يجريان في الحقول الواسعه حتى شاهدوا قفصا صغيرا تنبعث منه الرائحه الشهيه واقتربا منه ليجدوا طعامهم المفضل وهو الجزر فاخذا منه الكثير والكثير حتى انه لم يتبقى سوى جزره واحده وتركوها وغادروا المكان وذهبوا الى منزلهما وقاموا بتخبئه الجزر حتى لا تراه والدتهما التي تاخرت كثيرا عليهما وفي المساء عادت الام حزينه تبكي وعندما سالها اولادها عن سبب بكائها قالت انها تعبت كثيرا في جمع الجزر من الشجر ووضعتهم في قفص وعندما كانت تبحث اكثر عن الجزر عادت الى القفص ولم تجد سوى جزره واحده وهنا شعر الارنب والارنوبه بالذنب لانهما سرق الجزر فصارحوا والدتهما بكل ما فعلوه حزنت الام كثيرا في البدايه من اطفالها وقالت لهما بانه لا يجب ان يسرقا شيئا ليس ملكهما لأن هذه سرقة وسوف يعاقبهم الله عليها ولكنها حيتهم على اعترافهم بما فعلوه فبكى الأرنب والأرنوبة وأتوا بثمار الجزر لوالدتهما وطلبوا منها أن تسامحهم ووعدوها بأنهما لن يغادر المنزل دون علمها مرة أخرى ولن يأخذوا شيئا ليس ملكهما إلى اللقاء